صباح الخير. اليوم صباح فيا الحادقه، صبحت درت حريشه، دخلت شفت شي حريشه ساهله بانت ليا هادي، ما نعاودش لكم، بصح فعلا كتوجد واحد. ويلي ويلي ويلي، درت روينه، ماشي مشكل، كتوجد. ها نتوما شوفوا، محمرة شويه، كانت غتمشي ليا mais bon. الحرشه باش تعرفوها بنينه كتسالي. سالات، ما بقى فيها والو، حق الله ساليتها غير انا ورضا. والله الا مازال غينا ما كلاتهاش، ما بغاتهاش، ولكن راه ما يمكنش، جات زوينة وجات هشيشه وجات طيبه. المهم vraiment واعرة بزاف، والمقادير الصراحة ساهلين، ما كاينش بسبسي السميده بوحدها وداك الشيء. دخلت شفت الطريقه، حطها واحد البنت في يوتيوب، ساهله ماهله، غير دوك الريلات تاع يوتيوب طلعت ليا. المهم درت معلقه ديال الخميره ديال الخبز مع شوية ديال العسل. هي دايرة معلقه تاع السنيده، انا مبغيتش ندير السنيده، vraiment درت شوية نقيطه تاع العسل. après خلطت داكشي مزيان مع جوج كيسان، oui هكاك بنتي، مع جوج كيسان ديال الحليب دافي. خلطت مزيان، تتفاعل ليا داك، تدابت ليا ديك الخميره مع داك الشيء. وزدت جوج كيسان ديال، لا، زدت نص كاس ديال الزيت وزدت جوج كيسان ديال السميده رقيقه وخماره ديال الحلوه. شوفوا شكون معايا، شحال هادي ما شفتوها معايا. راه تتجي عندي، ماشي ما تجيش عندي، c'est juste que ما كنساو، ما كنديروش les stories. والله العظيم حتى انا وليت كنسى، ما بقيتش كندير les stories بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. جينا نشريو لنايل des trucs ديال ال football في ديكاتلون وصافي. نبقى نحاول ن partager معكم كل نهار شوية الا قدرنا، خاصنا ما نساوش. copines، ça va؟ اخباركم؟ يلا دخلت للدار، عرفتو كنت في المول، الدراري خرجت معاهم، زعما soi-disant ديني لديكاتلون شري لي des trucs ديال ال foot. après قلت لشيماء عرفتي شنو، يلا نمشيو للمول، ما حدك معايا، ما كنبغيش نخرج بوحديتي. صافي مشات معايا شيماء. après من تما شدات الطريق بحالها، وتشوفوا الدراري اش داروا ليا. اللي بغى الطواليت، اللي بغى يشري سروال غالي، فين ما لصقنا هو لاصق، فين ما دخلنا كياخذ الحوايج، كياخذ قميجه كبر منه، كياخذ سبرديله، كياخذ عرفتي شنو، كيحيد سبرديلته. ما نعاودش لكم داكشي عشان نعاود لكم. ايوا en tout cas يلا دخلت للدار دابا à l'instant. قلت لكم اللي بغات تنسى التطياح ديال الشعر، يلاه ولدتي، عندك un problème hormonal وشعرك تيطيح sans raison، sans raison، ماشي بحال دابا الناس اللي عندهم le fer هابط واللي عندهم un problème وداك الشيء. bien sûr هذاك الشيء خاصو يت traiter de l'intérieur، mais فاش كيكون عندك تطيح ديال الشعر sans raison، درتي un soin lissant وداك الشيء، il faut traiter هذا. كتنساي كتنساي كتنساي. راه ديما كن partager معاكم. شوفوا عندكم هاد le pot، كديروا هكا في la racine غزال et vous massez bien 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 bien، كتبقاو تماسيو ماسيو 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 ماسيو، incroyable. كتنساو التسطيح ديال الشعر، عرفتي les repousses، الشعر كيولي fin. la gamme عندهم vraiment زوينه. et المهم اي حاجة هضرت لكم عليها في هاد la gamme، كل produit سبحان الله العظيم عنده واحد البلاصة ديالو، il complète une gamme complète، voilà. et كل produit كيصلح لكم لشي حاجه، donc c'est une gamme qui est parfaite. انا الصراحة pour moi elle est parfaite، elle est incroyable. غنخلي لكم les promotions دابا. donc البنات غير باش نقول لكم على بيادي، la crème اللي كندير لنا ليا هي la crème ultra réparatrice اللي عندهم، تقدروا ديروها قبل la chaleur، قبل السيشوار، قبل lisseur، قبل هذا، مع la piscine، مع الشمس وداك الشيء. c'est une crème اللي la texture ديالها، نوريها لكم، نوريكم la texture ديالها كي دايرة، زوينه. شوفوا، c'est une crème ماشي ناشفه، c'est une crème شوية ميدمه غزال، ماشي بزاف، ما كتلصق لكم الشعر. شفتوا كي دايرة la texture ديالها؟ donc ناخذ كلينكس. قلت لكم la texture ديالها فنه، elle répare vraiment les pointes ديال الشعر، كتغدي لكم الشعر، كتعطيكم واحد l'hydratation فنه، que ce soit pour les enfants، les petites filles، فيها ريحه la vanille، pour les petites filles، pour حنايا الكبار après la douche، c'est un leave-in كايسطي، كتحمق كتحمق. هي هادي la crème réparatrice، ها هي غزاله، vraiment واعرة واعرة البنات، elle répare les cheveux فن.